نحكوا على sujet جديد، هو الحب في الجزائر، l'amour en Algérie. الحب تاع زمان كان هكذا، نبغيك امال نبغيك، ما نبغي، mais دوكا راه هكذا، نبغيك امال نبغيك، ما نبغي، بصح كيما خويا، كيواش كيما خويا. وعندنا ثاني الكذبة تاع الشيرات كي يروح واحد يخطبها تقول له خطبني طبيب pilote، شوف كاع هادو، médecin، vétérinaire. كاين طفل زعما كي يكون قليل ما عنده والو والو، حتى هذا ما يعيطنا، ما يحبوش القليل. وكي يشري هذه التليفون تاعو يولي الو oui oui حنان هاني دقيقة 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 ساعة الو oui ناريمان ساعة دقيقة برك دقيقة استنى يسب الو oui دقيقة ارجع ارجع ارجع. type هما حلابين. الو اهلا مروان، ça va لاباس، شفت كيف راه يحلف في الفيسبوك هذاك؟ والله العظيم ربي يهديها. ارجع ارجع عمري راه تعيط لي. الو oui عمري ça va، خاصك فليكسي، راني خارج راني خارج، دوك نفليكسي لك، دوك راه 12 تاع الليل تاع نفليكسي لك. type deux صحاب الرجله ياو. oui عمري شوفي راه خاصني دوك فليكسي، ما على باليش بيك راه 12 تاع الليل براسك، دوك فليكسي لي دوكا، دوك راني نسحق فليكسي دوك يوصلني. احبابي الفيديو راه خلاص، هذا الفيديو ضحك وقصروا و plaisir برك. اذا عجبكم الفيديو بارطاجيها، اذا ما عجبكش بارطاجيها.